والله ما تنوصف يا ولدي. يا ربي لك الحمد، ألف شكر والحمد لله يا رب على نعمته وفضله يا ولدي. فرحة ما توصف والله يا ولدي، والله ما توصف، يا ربي لك الحمد. مرحبا عطركم يكسو الدروب، أنتم غيث الربا، فاذكروا روض القلوب. ما أقدر أوصفها والله، ما أقدر أوصفها. وين هو؟ مسلمة هديته. والله مرة يعني مبسوطة، ما أقدر أوصف مشاعري. الحمد لله انتظر اليوم هذا من سنين طويلة. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله يبارك لنا جميع، ومشاعر ما توصف صراحة. صراحة مشاعر لا توصف صراحة، ويعني الفرحة صراحة تعجز الكلمات صراحة عن التعبير عن هالفرحة الكبيرة. وإن شاء الله نتمنى له التوفيق والنجاح إن شاء الله في خدمة دينه ووطنه بإذن الله. يا زهورا عطرة، كيف نهديك الزهور يا وجوها. ما نقول من الله يوفقهم ويسعدهم جميعا إن شاء الله. ما أقدر أوصف شكري للوالد والوالدة، لأنهم يعني وصلت لهذا المستوى الحمد لله يعني منهم، الله يعطيهم العافيه. مش عارف كيف اوصف مشاعر من جد، يعني انا ابغى ابكي صراحه، لكن الحمد لله الله اكرمنا فيه، الحمد لله الله اكرمنا فيه، وان شاء الله الله يجعله نافع للبلاد وللعباد ولوطنه ان شاء الله. جلسنا فتره طويله احنا ننتظر هذه الفرحه، والحمد لله يا رب لك الحمد والشكر. جلسنا اليوم فرحنا بالدكتور فيصل، تخرج بكليه الطب والجراحه والحمد لله من قبل ومن بعد. والحقيقه تعب السنوات يروح لما نشوف والدينا معنا فرحانين معنا بحفل التخرج، اللهم لك الحمد والشكر. الوالده اقولها رفعت راسك، تخرجنا اليوم، تمنينا وجودك واسم الله كتب.